السلام عليكم الاخوان، مع فيديو جديد ان شاء الله في لابارتي نيميرو 2 بالنسبه للاكستراكسيون سيباراسيون ايدونتيفيكاسيون دي زيسبيس شيميك. كنا في لابارتي نيميرو 1 كنا درنا فيها فقط الكور ديالنا وحاولنا نديطايو بالنسبه لكل فقره وهضرت لكم على شنو هما الاسئله اللي تكونوا فيها غالبا. وقلت لكم لابارتي نيميرو 2 مهمه لينا بزاف لان هي اللي غادي ندير فيها واحد التمرين شامل داكشي اللي كنا درنا في لابارتي نيميرو 1. في لابارتي نيميرو 1 هضرنا فيها على ليستوريك، هضرنا فيها على الاكستراكسيون الهيدروديستيلاسيون، هضرنا فيها على الاكستراكسيون ليكيد. فهاد لابارتي نيميرو 2 غادي ندير واحد التمرين، وحاول التمرين هذا انك تتبعوا مزيان. تقدر تلقى الاستاذ داروا معكم في الكور، حاول تراجع الكور ديالك وحاول تشوف واش ديجا داروا معكم الاستاذ ولا لا. حاول تخدم مزيان هذا التمرين هذا وتفهموا مزيان لانه غالبا اللي تكون خاص بالحاله ديال الاكستراكسيون ليكيد. يلا نبداو على بركه الله. دير بوز لا فيديو، حاول تلقى معطيات التمرين في الدفتر ديالك اولا غادي تلقاوه ديجا في لا ديسكريبسيون اللين ديالو، حاول تيليشارجي في التليفون ديالك. نبداو على بركه الله. On veut extraire le diode I2 d'une solution d'iode iodée. La solubilité d'iode est donnée en grammes par litre. عطاونا بالغرام بار لتر هاد السوليبيليتي اللي عندنا هنايا دون ديفيرون سولفون. فهاد لي سولفون كلهم عطاونا بالغرام بار لتر. هاد الارقام اللي عندكم هنايا. نبداو على بركه الله. باغ اكزومبل سي لا solubilité دي ديود دون لو par exemple par exemple si la solubilité du diode dans l'eau est de 0,3 g par litre, cela signifie que l'eau peut en dissoudre 0,3 g au maximal dans 1 litre de l'eau. ما علينا، هذه راه ما غاداش نحتاجوها غالبا. الكول إيميسيبل ألو، هذه مهمة بزاف أنه الكول قابل للذوبان فاش؟ في الماء. ليتير البنزين، هاد ليتير والبنزين مالهم؟ بجوج قال لك نو سون با، مالهم؟ ما غير قابلين، ماشي ميسيبل مع الماء، ما كيتخلطوش ليا، ما كيدوبوش ليا مع الماء. Quel solvant faut-il mieux choisir pour extraire l'iode de l'eau iodée? وهنا غيخصنا نرجعوا لا بارتي نيميرو 1. قلت لكم في لا بارتي نيميرو 1 عندنا لو مع الايود كنبغيو نفصلوهم، كنجيبوا واحد السولفون كي ميسيبل افيك ليود اي با افيك لو. كنجيب واحد اللي كيتخلط ليا مع اليود ولكن ما كيتخلطش ليا مع لو باش كنفصلهم على بعضياتهم. دونك اش غادي نشوف انا هنايا؟ قال لي الكول ايميسيبل افيك لو، يعني واش غنهضر على الكول؟ لا ما صالحش ليا مزيانه. بقى لي نختار ما بين ليتير وما بين البنزين، شكون غنختار فيهم؟ هما بجوجهم غير قابلين، نو سون با ميسيبل افيك لو، ما كيتخلطوش ليا مع الماء. ولكن راه ما غاديش نختار شي واحد فيهم عشوائيا، لا اون دوا شوازير لوكيل سوليبيليتي اي ماكسيمال. ناخذ اللي غتكون عنده سوليبيليتي ماكسيمال. في هذه الحاله كيبان لي انا ليتير اكثر من البنزين، يعني غادي ناخذ شنو؟ دونك ليتير هو اللي غادي نستعمل. ولكن هل انا دابا عرفت بانه ليتير هو اللي خصني نستعملو؟ كي ندير نعطيه الجواب تو سامبلومون. كتقول لي هذا الشيء هذا اللي قلنا دابا نيت كتكتبوا ليه، كتقول ليه on prend un solvant qui ne soit pas miscible dans l'eau et aussi lequel solubilité est maximale. donc si l'éther نكتبوا هذا الشيء هذا. alors on prend un solvant qui ne soit pas miscible dans l'eau غير قابل للامتزاج مع الماء et aussi lequel solubilité est maximale. قلنا ما كيتخلطش لينا مع الماء الميسيبيليتي ماكسيمال. دونك سي ليتير غنعتمدوا على اش؟ على ليتير ديالنا. السؤال الاولاني كان ساهل، لاحظتي غير الكور هزيتو حتى داكشي علاش قلت لكم البارتي نيميرو 1 مهمه بزاف. السؤال الثاني قلت لكم توقعوا في الفرض. ديكريغ لو بروتوكول ديكستراكسيون اون فيزون ان شيما، غادي تذكر ليه المراحل مع واحد الشيما في الاخير. هنا تو سامبلومون اش غادي دير؟ غادي تاخذ داكشي اللي درنا في لابارتي نيميرو 1 كيف ما هو. شحال من مرحله قلنا كنديرو؟ ها هما كنا درنا في ليكستراكسيون ليكيد. قلت لكم دون سو كا اون فا يوتيليزي ان سولفون، غنعتمدوا على السولفون. قلت لكم ها هما لو بروتوكول اللي غنعتمدوا عليه. كاين ليطاب الاولى، ليطاب الثانيه، ليطاب الثالثه. خصك تكتبهم ما ياخذوش، عرفتي ما ياخذوش حتى 5 دقائق. تكتبهم متعاود 5 دقائق تحفظهم باش تدوز الفرض وانت هاني مع راسك، عارف راسك وضابط الامور ديالك مزيان. الوغ نكتبوا حنا هاد المراحل هادو على بركه الله. الوغ ليطاب نيميرو 1 mélange l'éther et la solution d'iode dans une ampoule à décompte. كنخلطوهم بجوجهم مزيانه. ليطاب نيميرو 2 دوزيام ايتاجي بور ميلونجي لي دو فاز. مزيانه، ولكن واحد الحاجه راه هنا ضروري خاصك تقول لي مثلا فير لاجيتاسيون بور ميلونجي لي دو فاز. كنحركو مزيان، كنشد داك الميلونج ديالي وكنحركو مزيان باش كيتخلطوا ليا بجوج. ليطاب نيميرو 3 laissez décompter les deux phases se séparant. مزيانه،
نخليهم شويه يتفرقوا في ما بيناتهم باش لي دو فاز ديالي انايا يتفارقوا على بعضياتهم. هنا رسم لي واحد الشيما باش نوضح ليه. كتولي عندنا واحد لا فاز اورغانيك فيها شنو؟ فيها اليود مع داك السولفون ديالي مع ليتير في هذه الحاله. ولا فاز الثانيه تيكون فيها لا فاز اكوز. هاد لا فاز التحتانيه اللي هنا تيكون فيها بيان سور لو. نمشيو ليتاب نيميرو 4. اوفرير لو روبيني éliminer la phase aqueuse et récupérer ونحتفظوا بديك la phase organique contient le diode dans un autre pichet. وهادشي اللي كاين بالنسبه ديكريغ لو بروتوكول ديالنا ديال كيفاش نديروا المراحل او بيان لي زيتاب ديال ليكستراكسيون ليكيد. غادي دير بوز لا فيديو، حاول تنقل هاد المعطيات كلهم، نقلهم تما كاين عندكم في الدفتر قبل ما نكملوا لا كيسيون نيميرو 3. alors la question numéro 3. La question numéro 3, on verse M égale à 400 grammes de diode solide dans un volume égal à 0,5 litres de l'alcool. Quelle masse imprime de diode reste sous forme solide? Pourquoi? المهم قال لك حنا غادي نخلطوا لنا هاد لا ماس ديال M égale à 400 ديود على شكل سوليد صلبه في واحد الفوليم ديال الالكول. شنو هي الكتله امبريم اللي غادا تبقى لينا على شكل سوليد؟ انني ملي غادي نلوح هاد 400 ما غاداش تحول ليا كلها. هنا تو سامبلومون غادي تحسبوا جوج حوايج. اول حاجه شنو هي لا ماس ماكسيمال بوفون اتر ديسو. باش تعرف شنو هي لا ماس ماكسيمال اللي تقدر انها تحول لك، هي غادي تعتمد على ايش؟ على هذه اللي عطيتكم هنا. هذه اللي عطيتكم هنا راه هي رو اللي كنتو كتقراوها في الكوليج، رو اللي كتساوي لا ماس على الفوليم اللي هي كنا سميناها لا سولوبيليتي او كنسميوها لا ماس فوليميك. دونك اول حاجه غنقول ليه لا ماس لا ماس ماكسيمال الكتله القصويه بوفون التي اتر اللي تقدر ديسوت اللي تقدر انها دوبلينا. غادي نعتمد على العلاقه رو ايكالا لا ماس ماكسيمال سور في. دونك هذا سامبليفي كو ام ماكسيمال ايكالا شنو؟ غتعطينا رو فوا في. غنديرو رو فوا الفوليم ديالنا. شحال هي رو ديال ليتر ديالنا؟ هي 250. غادي نعوضوها 250 فوا الفوليم ديالنا. شحال هو الفوليم ديالنا اللي غنخلطوا فيه حنا؟ 0,5. دونك غادي نعوضوها ب 0,5. غتعطينا لا ماس ماكسيمال لا فالور ديال 125. دونك هذه هي 125. هذه هي لا ماس ماكسيمال اللي ممكن تدوبلي، لان هذه هي القيمه القصوى اللي كيدوب لي انا هاد ليتر. راه شرحنا لكم ديجا قبيله في هذه القضيه فاش شرحوها لينا هنايا. المهم هذه هي القيمه القصوى اللي يقدر هو يدوب لينا في هذا الفوليم هذايا. دونك شحال ديال لا ماس اللي غادا تبقى عندنا؟ نقولوا لو ريست هي غادي نسميه حنا مثلا امبريم كيساوي شنو؟ كيساوي لا ماس ديالنا اللي درنا اللي هي ام كتساوي شحال؟ 400. هذيك لا ماس اللي درنا حنا ناقص لا ماس ماكسيمال اللي ممكن انها تدوب لينا كتساوي لنا شحال؟ 400 موان 125 ايكالا 275 غرام. هادشي اللي كان بالنسبه للتمرين ديالنا في لابارتي نيميرو 2. كنتمنى تكون الامور واضحه. هذا الدرس بالضبط يبغي انك تعاودو بليزيور فوا. تفرجت لا فيديو بروميير فوا، دوزيام فوا، تروازيام فوا. وكاين ما قلت لكم في لابارتي نيميرو 1 هي كلشي، وداك الشيء اللي قلت لكم راه غادي تبقى تلقاو في التمارين هو النيت اللي لقينا. راه ما كيتبدلوش الاسئله، وهذا راه ساهل. ليكستراكسيون سيباراسيون ايدونتيفيكاسيون راه ساهل بالنسبه للفرد، راه ساهلو بزاف. بقات لينا فقره واحده لابارتي نيميرو 3 اللي غادي نهضروا فيها على واحد الشيما اللي غادي تكونوا ديجا نتوما شفتوه في الكور ديالكم، الكروماتوغرافي. هذا الشيما ديال الكروماتوغرافي كيفاش كنخدموا عليه كيفاش كنديروه في التمارين ديالنا. حاولت فقط ندير لكم هذه لابارتي هذه باش تقدروا انك تبدا شويه تتبع مع الاستاذ. الله يسر عليكم يا ربي يوفقكم في الدراسه ديالكم. مرحبا بالاسئله ديالكم، بالانتقادات ديالكم، بالافكار ديالكم، اي حاجه محتاجيتوها مرحبا على راس العين. الله يسهل عليكم. بون كوراج.